سموني كوكي، كنت مشلف من الجزائر، مشلف، كنت متزوجة في وهران. هاي كنت متزوجة في وهران اختي، كنت متزوج، زوجوني بواحد ما عرفته مختل عقليا، ما عرفته بهلول، ما عرفته مريض. شوفي اختي، خطبوني بين الزواج، بين عرسي والخطبه 19 يوم. خطبني 31 اكتوبر 2021، تفح فيا le 6، عقدت 10، 18 داني. ما بغانيش، ما بغاوناش نطولوا في الخطبة وكاع باش ما نسقسوش عليه. اي اختي، انا عندي ظروف في عمري 21 عام، كي تزوجت كان عندي، كنت 19 عام قريب نقفلها كي تزوجت. اختي، هذا الراجل اللي تزوجت به انا مسبوق قضائيا، affaire تاع crime، كاتل واحد. كنت سمعي؟ هاي كاتل واحد. ايوا ومن بعد شغل ما هضروش، ما قالوا دخل الحبس خادم 11 عام، ما قالوا والو. ايوا هما ما بغاوناش زعما. Déjà ني حليت هذا ال compte جديد في شغل باش انتي درتي لي ال courage، كنت نشوفك من عند اختي، جيت باه نحكي باش ندير العقدة اللي في قلبي تخرج اختي، خاطر راني نقعد نهضر وحدي. وصلت psychologue، وصلت لل psychiatre، وصلت بزاف صوالح. دروك يعني غادي كلشي غادي نحطها، غادي كلشي غادي نهضر، غادي كلشي غادي نقوله. تزوجت به ليلة الدخلة تاعي ما فوتهاش كي الناس، جاني خابط صوتني، معليش كاع هكا قلت نصبر ونفوت ون éviter. شوفي سليمة، حق الستين ما نزيد عليه في كلمة ولا نزيد عليه في حرف، الله يغفرني في ولدي. وصلت اختي دروك كي جيت خليني نبدا لك من الاول. دروك انا هذا تزوجت به، رفدت الحمل من ليلتي. دوك 15 jours سيد وليت انا في chambre وهو في chambre، مين داك مين زعما يعمر راسه وكاع تبان عليا كيفاه. تبان لي غير نهار الخطا. نيشان. ايا قعدت نحكي لماما خواتاتي، ماما تقول لي صبري، بوك الله يرحم بابا الله يرحمه كان مريض بداك المرض cancer، ولا تقول لي عندي اختي handicapée، قاعدة تقول لي نسعف ولدي ولا نسعف بوك اختك ولا انتيا وصبري. عييت سليمة. ايا من بعد جيت عيطت après 3 mois مورا عرسي، عيطوا لماما نرسلني للحمام ودار اجتماع واختها، عيطوا لماما وقالوا لها زعما باين نسحقوك وباين نهضروا معاك، شكاين شكاين. كي جيت انا من الحمام رسلني وحدي، كي جيت انا من الحمام اختها قابلتني وقالت لها وسوسني اللي ندوها الطبيب الشرعي. هيا قلت لها انا علاش كاين؟ عيطوا حماتي، عيطت لماما قلت لها اختي كانت على النفاس بيت زيد، كانوا يقولوا في الدقيق بيديروا تقنة وكاع. هي عيطت لماما قالت لي كاين؟ قلت لها ماما ما على باليش والله ما على باليش كاين، قلت لها انا وني حايره. هي قالت لي اللي قمتوها الطبيب الشرعي. قلت لها علاش كاين؟ هي قال لي ما عندكش الشرف وما عندكش. قلت لها لا ما عنديش الشرف، انا اللي الدخلة ما زدتش عليا تا غدوه من داك فاتت normal. قلت لها بغيت battoir، بغيت زعما شا بغيت، هاو هذه هي كيما هكا شا بغيت. اي certificat virginité دزيتها في صدري، قاعد يحوس عليها بيقطعها. قال لي شريتيها؟ اي عيط لبابا منا امنيني سليمة لاني نزيد عليه في كلمة الله يعطيني مرض ال cancer. ما قداش قبل يذبح دجاجه هو. واه اياش قابل بابا سليمة شا قال له؟ قال له الحاج كيما هكا كيما نقول، قال لها الحاج، قال لها عطيتني بنتك مخسره. قال لها الحاج، قال لها عطيتني بنتك مخسره. ايا جا بابا قال لي كيما راكي، قال لي لمي قشك وتروحي معايا. لمي تقشي، رحت مع بابا وانا قانطه وحالتي لا حاله. بابا قال لي لمي قشك فوتي تروحي ما تقعديش عند هذا الحمار. ايا لما كنت enceinte لما يتقشي جيت لدارنا في فيفري كي قرب رمضان. واه قلت لك après العرس 3 mois. ايا كي جيت لدارنا كي قرب رمضان جابوا الجاه وجا يردني. ايا قال لي بابا، قال لي حنا الجاه ما نردوش، ماناش تلفين الملا بنتي، ولي لدارك وانا راني مريض وما ينفع غير الصح. وليت ايا انا وليت لداري سليمة. نهار الاول تاع رمضان رفدت لي bouchée، قال لي درك انت طيبي لي. قلت له انت مهبول؟ قلت له روح نقول له، قلت له واه، واه، قلت له روح نقول له، قلت له انا باش، قلت له انا باش مانيش تغفل يا ربي، ربي بان هديك. شا ولا قلت له انا دروك نقطعني طرف طرف ما نشارككش في الاثم. ايا ولا يصوتني ولا طردني برا حاجة لا حاله. فات رمضان جا العيد الصغير سليمة، شا ولا يدير؟ ولا يجيب صحابه وصحابه وشيرات وكاع يقعدوا يزنقوا قدام بعضياتهم. نقسم بالله كيما قارعني جاياتك قارعي هذه قارعي هذه انا كواني في يدي، كنت نمشي طلع كنت لك لاكم كواني في يدي، قال لي لبسي الميزات ولي كي شغل غادي نهضر كلشي اللي في قلبي غادي نحطه، ما حكيتش للطبيب خوك شغل حشمت غادي كلشي غادي نحطه دروك. قلت لك يقول لي لبسي الميزات ولي سترينغ ايتو، ايا قلت لك لهم طلعيها لهم، مين ما بغي سليمة حمل كارفو بعد هكا يكوي فيا في يدي. معليش جيت انا وليت نطلع عليهم العين ونفتح سليمة، لا نزيد عليه في كلمة نقول لك هادو عواشير وراه ربي بيناتنا. بعد نطلع عليهم العين ونفتح سليمة يزني قدام النساء قدامي وعيني تشوف. واو يبغي حاشاك شمخي صباحتيك وديريهم له من الدوبور. نقسم بالله كيما نقول لك. ايا وصلت مين انت؟ بلا ما تحلفي. واه امنيني اني نهضر وراني نرجف. قلت لك يبغي هاد الصوالح، يبغي زعما ندير حاجة صباحتي في فمي نديرهم لهم من الدوبور. ايا انا ما نبغيش هاد الصوالح، انا ما كان اللي دارهم قدامي ما تربيت عليهم ما. ما هذا كتر عليا انا، كتر كتر كتر. البنت مين ما تقدرش تحكي. لا علينا، ما قدرتش انا غادي من نكمل كاع حكايتي غادي نعطيكم message شيرات. قلت لك من وليت نعيط لاختي نحكي لها، اي خطره ما امنونيش، عيط لي خويا mon papa من الواتساب ولا يدير لي تليفون، ولا يدير لي التليفون باش ما نعيطش. خطره اي قريتها على ما قعدت نهضر معاه normal، غير قد ما يعطيني التليفون بنعيط لدارنا. طاني تليفون، عيط لي خويا mon papa من فرنسا، عيط لي le ton اللي رفد عليا سليمه، اسمع يقول لي حاجة باش قدك اليوم نيك لك امك قحبه دايرة. تقوليش. واه ندير لك ونفعل لك. اي خويا قاعد تسنى، عيط قطع وعيط لبابا. كي عيط لبابا، بابا رفد عليك. شو بابا كان مريض، قال له هذيك علاش زوجتها ولا درت لها انا شا سمعتها حسبوني كي راني نتوحم نزيد. تهضري. واه. حاولي تقولي الكلام لائق اللي يسمعوه كامل الناس، مش تعطيها. d'accord. يعني d'accord. ما صح. يعني من فهمتي؟ صح. ايا ومن بعد اش يدير من عيط بابا، بابا كان مريض، كان مسكين صاي كان زحف من كراي، ما كانش يتمشى، ولا يقول لي انت كتافك باردين، ما عندك لا خوك لا بوك، انا غادي نقتلك وندير لك، وما كاش اللي يامنك وما كاش اللي يدير لك. ايا انا normal سكت، ولا يدير سليمة ولا يدير. عندي اختي handicapée، قلت لك، قال لي راني ندمان اللي ما درت لها والو. اختي مريضه معوقه مسكينه ذهنيا وحركيا. واه معليش. واه ايا ولا جبت تصاوير تاع اختي، عيط لنسيبي، شا قال له؟ قال له مرتك نحشق فيها على اختي، قال له مرتك نحشق فيها، وقال لي غادي نطلقها ونتزوج بها، ويدير تصاوير تاع خواتاتي حاشاك ويخدم ديك الخدمة عليهم. وتشوفي. قدامي واو عيني تشوف. il se drogue. قدامي. المخدرات. واه ياكل مخدرات، يشرب، يدير كلشي. زيدي زيدي واصلي بصح حاولي واه قلت لك ايا من بعد من نضريت بزاف، نضريت، قلت له من نقول لها صايبه يطلقني انا وتزوج بيا سكارة في شيره كان يبغيها ولا خوناته ولا ما على باليش. بصح انا الذنب تاعي شا ولا هنايا ما فهمتش، انا ما عندي حتى ذنب، ولدي دروك ما يعرفش بوه. دروك انا باش وصلت لهذه الحالة سليمة حتى وصلت psychologue psychiatre، وليت نرقد بالروش باش نرقد. انا انسانه وصلت وين، نقسم بالله وصلت وين، لو كان ما ناكلش الدواء ما نرقدش. راجل نطيح ونتعب عليه وانتم. انت اش كان يدير لك؟ انت اش كان يدير لك؟ انا كان يعاملني شغل يعاملني كيما الكلب حاشاك. شتي الكلب حاجة كيما الكلب، يربطني يعريني كيما ولد زيدتني ماما، ويطلقني في البرد في السطح. شا نقول لك سليمة، شا نقول لك؟ الحاجة ال message اللي نوجهه للناس اللي راهي تسمح فيا، اللي تبغي تتزوج سقسوا غاية، سقسوا غاية. شوفوا ما تقولوا لا اللي انا اللي تزوجت به داره وحده، لا ام لا ابوهم مهموته خواتاتها متزوجين، يعني ما تقوليش داره وحده وغادي نتهنى. سقسوا غاية على الراجل اللي يكون يخاف ربي فيك. شلقيتي finalement في الاخر زعما شلقيتي على السيد هذا كان يدير كاع هادشي؟ لقيته 106 سليمة يدوموندي مني صوالح bizarre، ومين ما نديرهمش يعاملني بالعنف فيا. قال لي شا قال لي عيشي معايا على اساس وحده ما عندها لا بوك لا امك، على اساس جبتك من الزنقة، قال لي نحطك معايا في السكنة، ما بغيتيش، قال لي تعيشي كيما الكلب. قلت له خويا، قلت له انا ما ندير هاد الصوالح، انا بنت اصل، انا كي جيت النهار اللي جيت تديني جيت ديتني من دار تاع جداتي، كي خطبتني من عند بويا وماما، ما لقيتنيش برا. جايبه معاه ولاد؟ جايبه معاه غير ولد، واه ولد واحد ما يعرفهاش، عندي ولد واحد صغير عنده عامين ما يعرفهاش. دوك راني عند ماما الحمد لله. لا هربت له ما جابنيش هو، هربت له. لا صاي انا طلقته سليمة، درت له الخلع، عندها سقفيه. نقسم لك بالله العلي العظيم هراه ربي بيناتنا، الا نزيد عليه في كلمة هادو عواشير ويخرجوا فيا حق النبي محمد. الناس اللي راهي تقول تكذب معليش، انا شنو نقول لكم، انا ما نقول لك لا يسلط عليك حالتي، لا زعما الناس اللي تكذبني ولا لا، انا ما نقولش لا يعطيهم حالتي، الله يفرجها عليهم اي انسان، خاطر انا الحالة اللي فت فيها انا ما نتمناهاش العدوية تفوت عليه.